السلام السلام. اجي ان شاء الله اليوم نحضروا هذا الطبق الرائع ولذيذ بزاف بزاف، واكيد الا جربتوه غادي يعجبكم ويعجب حتى الوليدات ديالكم. اهم حاجة كيوجد بسرعة. كناخذ البقدونس والقزبر مطحونين، كنضيف لهم الخرقوم، الابزار، الملح، السكينجبير، الثوم بودر، شوية ديال السمن، وكنضيف لهم ربع ديال الكاس ماء فيه زعفران حر، اولا تقدروا ديروا ضامه ديال الزعفران. هنا كنعمل فتيحات في الفخيضات، كنحاول ندخل لهم التتبيله مزيان وكنخليهم يتبلوا لاطول مده ممكنة. من بعد كناخذ ورق الزبدة كنفرشو في اللاطه وكنحمل فيه الفخيضات وكنضيف عليهم زبيده لمدة ساعة في الفرن حتى كيطيبوا، كنحل عليهم يتحمروا. خديت مقيله درت فيها زبيده ودرت فيها البصله، من بعد ما تحمرت ليا شوية ضفت ليها ال champignons، ضفت ليها شوية تحميره، خرقوم، ابزار والملح والبقدونس، وضفت لها 3 ملاعق من صوص الصوجه. من بعد ضفت ليها ال vermicelle بعد ما سلقتها وخليتها حتى كتشحر مزيان مزيان، ضفت ليها شوية ديال الزيتون مقطع وكنخليها تعاود تشحر واحد 2 دقائق، وهنا كنقدم.